اوعى تزعل امك. الفلاح كده، اوعى تزعل امك، اوعى، هتخسر دنيا واخره. كلام واضح اهو باختصار، كأنه قاعد جنبك في البيت بقول لك اوعى تزعل امك، هتخسر دنيا واخره. عاوز تسعد في الدنيا والاخره، بوس رجليها، بوس ايديها، بوس راسها، استرضيها باي شكل. ما تقوليش بقى، ما تقولش حاجه، ما تقوليش انت ولا حاجه وانا ولا حاجه. خلي بالك، انا ولا حاجه. هتقول لي ده انا عملت ايه؟ انت عملت ايه؟ انا عملت ايه؟ ولا حاجه، ولا عملنا حاجه. والله يا شيخ بعمل واسوي، والله ما عملت حاجه. فانت ترضيها باي شكل، باي صوره. بص رجليها، وطي على رجليها، بص لحد ما ترضى، وطي على ايديها، بص لحد ما ترضى، انزل على راسها، قبل راسها لحد ما ترضى. لازم ترضى، لازم ترضى. شايفك من غير شغل، اطلع اشتغل، اطلع اشتغل. ما بنساش الشاب الجميل الكريم اللي شفته على الكورنيش، صينية شاي وترمس شاي، شوية كوبايات بلاستيك. وقفت بالعربية، ناديت عليه تعالى، ما شاء الله عليك، لبسك جميل وشكلك جميل، انت بتشتغل ايه؟ قال لي زي ما حضرتك شايف كده. بتيجي الساعة كام هنا؟ قال الساعة 10 الصبح. تروح الساعة كام بالليل؟ قال 11 12. ما شاء الله، انت خريج كلية ايه؟ قال كلية تجارة. خلصت؟ معاك بكالوريوس؟ قال معايا بكالوريوس. بحثت عن شغل، ما لقيتش شغل، قلت اشتغل كده. طب بالله عليك بترجع كل ليلة بكام؟ قال والله بفضل الله بعد الشاي والسكر اللي انا بشتريه برجع ب50 جنيه، ب40 جنيه، ب60 جنيه. ما شاء الله راجل. قلت له والله العظيم، والله العظيم تستحق ان اقبل يدك وان اقبل رأسك. اشتغل، اطلع اشتغل. مش بالضرورة تستنى الشغل اللي يناسبك. انا بكلمك كأخ كبير ليك الان او اب ليك. كل ابن من ابناء اصل الشغل مش مناسبني. الله، هتقعد كام سنة عشان يجيلك الشغل المناسب؟ هو انت عاوز تبدأ مدير؟ عاوز تبدأ الشغل مدير؟ اشتغل اي حاجة، اشتغل اي عمل، بشرط ان يكون العمل شريفا او حلالا. لا تمد يدك ولا لا لأبيك ولا لأمك. خلاص، ما اجتهدت جزاها الله خيرا، واجتهد والدك جزاه الله خيرا. خلاك خدت كلية تربية. انا بخطبك الان لان اخوك، انا بحبك، عاوزك تطلع من اللي لا تشتغل، دور عن عمل. والله العظيم ان صدقت الله صدقك، والله العظيم ان صدقت الله صدقك. بس اصدق النية الان، اي شغل بس يكون شريف ويكون حلال، الشرط يناسبني انا خريج كلية التربية او خريج كلية الاعلام او كلية الهندسة او كلية الطب. في امريكا ورب الكعبة لقيت اخ مصري واقف في فندق نازلينه في مؤتمر اسلامي واقف بيغسل الاطباق، وسعيد اول لما عرف ان احنا موجودين وجاي يسلم علينا وفرحان. بقول له ده الاخ شغال هنا؟ قال لي انا شغال جوه هنا. تعمل ايه؟ بتشتغل فين؟ قال بغسل اطباق. منين؟ قال من مصر. خريج ايه؟ قال طب. طب، خريج كلية طب، واقف يغسل صحون. راجل، والله العظيم راجل، تقبل يده وتقبل رأسه. اشتغل، اطلع اشتغل، ابحث عن اي عمل. ان شاء الله لو هتجيب في اليوم 10 جنيه كويس جدا، المهم انك تشتغل. وان صدقت الله صدقك. واسأل الله عز وجل ان يرضي عنك امك، لان خلي بالك هي لو رضيت عنك رضي عنك ربك، لو رضيت عنك امك رضي عنك ربك، ولو رضيت عنك ودعت لك سترزق بالعمل وستوفق. فاذهب إليها لتدعو الله لك واسترضي الوالدة، وأسأل الله أن يرضيها عنك وألا يحرمنا وإياكم جميعا بر الوالدين ورضا الوالدين، إنه ولي ذلك والقادر عليه.